السلام عليكم خوتي خواتاتي. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو هادي غادي نشوفوا لي زيكستريمون ديال فونكسيون ديريفابل سور ان انترفال. دونك تبعوا معايا في لا بروبوزيسيون. دونك لا بروبوزيسيون شنو كتقول لينا؟ اذا عطاونا في لا بروبوزيسيون قالوا لنا سوا اف فونكسيون ديريفابل سور ان انترفال اوفير اي. اذا سوا اف مال هاد الاف هادي اون فونكسيون ديريفابل. علاش ديريفابل؟ لان تما غنديو على لو نومبر ديريفي ديريفابل سور ان اوفير. هاد الانترفال هذا اوفير سميتو اي، وعندنا واحد ليليمون ا ابارتيان لهاد الانترفال اي. اذا لا بروميير بوين في لا بروبوزيسيون شنو كتقول لنا؟ كتقول لنا سي اف ادمي ان اكستريمون لوكال او بوين ا. اذا تبعوا معايا، شوفوا معايا في هاد لي غراف هادو. اذا هنايا عطاونا جوج تاع لي غراف. اذا اش كتلاحظوا هنايا؟ بان السي اف هنايا راه تم هابط توصل لابسيس ا هو يطلع. اذا شنو عندنا في هاد الحاله هادي؟ في هاد البوين هادي لابسيس تاعه هو 2 سمينا ا، ولوردوني تاعو هو 1. اش كتلاحظوا هنا؟ كتلاحظوا بان في هاد البوين راه اف، في هاد البوين ا راه اف ادمي ان مينيموم. اذا ملي كيكون اشنو هي اكستريمون؟ فيه جوج انواع. اكستريمون فيه جوج انواع، فيه المينيموم وفيه الماكسيموم. اذا شنو قالوا لنا هنا؟ قالوا لنا بان اف الا كانت ادمي ان اكستريمون، بحال دابا هنا في هاد الأ راه اف ادمي ان ماكسيموم. علاش؟ لان الماكس فين وصلت هي السي اف هنايا ولا اف دو اكس. في الأ راه الأ فين وصلت للماكس؟ وصلت للان. وهنايا في الأ اللي هي 2 فين وصلت للمين اللي هي المينيموم في هاد الحاله هي 1، وهنا الماكسيموم هو 1. اذا شنو قالوا لنا هنايا؟ قالوا لنا بان سي اف ادمي ان اكستريمون لوكال. علاش؟ اشنو هي المعنى تاع هاد لوكال هذا؟ لاننا حنا خدامين غير على الانترفال اي، ما خدامينش على دي دو اف كامله. الا كانت اف ادمي ان اكستريمون على دي دو اف كامله غنسميوه جلوبال، ولكن هنا حنايا راه داويين غير على الانترفال اي. هنايا خدامين غير على الانترفال اي. اذا خدامين غير غنقولوا غنديو غير على الاكستريمون لوكال او بوين ا. الو شنو غيكون لو نومبر ديريف ا يتيكال 0. دوكا شنو قالت لنا لو بروميير بوين؟ شنو قالت لنا؟ بان الا كانت اف ادمي ان اكستريمون بلا ما تبرسكم ديك لوكال كنقصدو غير زعما في الانترفال اي ان اكستريمون او بوين ا. الا كانت اف ادمي ان اكستريمون او بوين ا، هاد الاكستريمون واش غيكون؟ كي اف دو ا. الا كانت اف ادمي ان اكستريمون، اشنو هو هاد الاكستريمون هذا؟ غيكون هو اف دو ا. اشنو كتقول لنا بروبوزيون؟ الور غيكون لو نومبر ديريفي في ا غيكون يتيكالا 0. وردوا البال شنو عندي هنا؟ عندي غير الور، ما عنديش الحق نرجع. بمعنى اخر الا كانت اف دو ا ايكال 0 ما عنديش الحق نقول بان اف ادمي ان اكستريمون او بوا ا كي هاد اف دو ا. بمعنى اخر هنا الاكستريمون راه هو اف دو ا. شنو قالوا لنا هنا؟ عندنا غير الور. بمعنى اخر الا كان هاد الشيء الور راه غتكون لو نومبر ديريفي اف بريم ا ايكال 0. ولكن الا كانت اف بريم دو ا ايكال 0 ما عنديش الحق نرجع لهنا. داكشي علاش ما عطاوناش ليكيفالونس. ما عنديش سي سولمون سي، عندي غير لابليكاسيون، عندي غير الور. ندوزو للدوزيام بوين. فالدوزيام بوين اشنو قالوا لنا؟ فوقاش عندي الحق نقول راه اكستريم، بمعنى اخر فوقاش عندي الحق نرجع. شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا سي الا كانت اف سانول او نا. اف سانول لا بمعنى اخر اف بريم دو ا ايكال 0. ولكن نردوا الملح اون شونجيون دو سين بمعنى اخر اف بريم. اذا فوقاش غنقول بان راه اف في المثال هنا ادمي ان ماكسيموم في ا.
اذا اف بريم كي دايره اف بعدا فهاد قبل من ا وبعد من ا. هنا من بعد من ا كي داير لا فونكسيون راه ديك كرواسونت وقبل راها كرواسونت. اذا اف بريم كيفاش غتكون؟ اذا اف بريم هنا غتكون هنا بوزيتيف وغتكون هنا نيجاتيف. اذا اف بريم راه شونجات لو سين دو بار اي دوطخ في ا، من اخر قبل ومن بعد. شوفوا عاوتاني هنا الا كانت اف بريم دو ا ايكالا زيرو، فوقاش غنقول بان اف ادمي واحد ليكستريمون، هذاك ليكستريمون غيكون ماكسيموم ولا مينيموم؟ فوقاش الا كانت هنا لا رديتو البال راه عندي طونجونت راه اوريزونتال، عندي طونجونت اوريزونتال، بمعنى اخر غتكون اف بريم دو ا ايكالا زيرو. اذا السؤال هو فوقاش غنقول راه اف راه ادمي ان اكستريمون في الأ. الى اف بريم هنا كي دايره اف هنا راه دي كرواسونت وهنايا كرواسونت، بمعنى اخر كيفاش غتكون لا فونكسيون ديريفي؟ غتكون هنا نيجاتيف وهنا بوزيتيف، بمعنى اخر راه شونجات لو سين. اذا الى كانت اف بريم دو ا ايكالا زيرو اي اف بريم change de signe de part et d'autre de A. معنى آخر إلا كانت إف بريم شونجات لو سين قبل ومن بعد أ، معنى آخر كانت بوزيتيف ولات كانت البلوس، ولا من بعد من أ كانت البلوس ولات الموا، ولا كانت الموا وكانت البلوس. كاينين جوج حالات. الوغ شنو؟ إذا إلا عندي هاد جوج الشروط هادو الوغ امبليك اشنو؟ راه غتكون اف ادمي شنو؟ ادمي ان اكستريمون. هاد ليكستريمون هادو فيهم جوج، يقدر يكون ماكسيموم ويقدر يكون مينيموم. قلنا الا باقي ما فهمتوش هادشي انا غندوز لكم لواحد جوج تاع لي زيكزومبل. تبعوا معايا هنايا. غناخد ليكزومبل الاولاني. غناخد هنايا اون كونسيدير لا فونكسيون اف تيل كو اف دو اكس ايكالا اكس كار. مزيان. اش كتلاحظوا هنايا؟ قلنا اف مالها اي ديريفابل سيغ ار كامله. عندنا اف راه ديريفابل على ار. علاش؟ لان اف فونكسيون بولينوميال دو دوغري 2. دونك سوا واحد الاكس ابارتين ار. قلنا شنو؟ قلنا اف بريم دو اكس ايكالا اكس كاري بريم اللي هي 2 اكس. تبعوا معايا غنمشي ندير طابلو تسين تاع هاد اف بريم. اذا هادي فوقاش ايكالا زيرو؟ هادي ايكالا زيرو امبليكا شنو؟ ولا سي سولمون سي اكس ايكالا زيرو. من اخر غنمشي هنا للزيرو غتكون اف بريم 2 اكس غتكون ايكالا زيرو، سي سولمون سي اكس ايكالا زيرو. ها هي زيرو. وهادي راه بولينوم دو دوغري 1. هادي بولينوم دو دوغري 1. دونك غندير هنا سين دو ا وهنا موان سين دو ا. هنا الا هو زيرو، الا هو 2 والبي هو زيرو. دونك غندير هنا لو سين تاع 2 اللي هو بلس، وهنا لو سين موان لو سين تاع 2 اللي هو الموان. اذا نتابعوا معايا شنو غنقول هنا. نشوفوا الشروط شنو كيتحقق هنايا. قلنا اف بريم اشنو هو العدد هنا؟ فوقاش كتكون اف بريم ايكالا زيرو؟ في الزيرو. دونك اف بريم دو زيرو ايكالا زيرو. اذا واش غنقول بان اف ادمي واحد ليكستريمون في الزيرو؟ لا. الشرط الثاني خص تكون اف بريم شونج دو سين. هنا اف بريم قبل ومن بعد الزيرو كانت الموا ولات البلوس، بمعنى اخر قبل ومن بعد راه شونجات دو سين. اي اف بريم اش كتلاحظوا هنايا؟ بانها راها شونجات دو سين دو باغ دوطخ في الزيرو. اذا اش غنقولوا هنايا؟ الوغ اف غتكون اف ادمي. تبعوا معايا هاد الشيء نقدر نقولوه بجوج طرق. نقدر نقول بان اف ادمي
غيكون ان اكستريمون. دابا السؤال واش مينيموم ولا ماكسيموم؟ تبعوا معايا هنا. ملي تكون لا فونكسيون شونجات، دابا هنا شونج دو سين فيها جوج حالات، تقدر تكون الموا بلس، تقدر تكون حاله اخرى هي البلس الموا. في هذه الحاله كيفاش غادي تكون اف؟ اذا الا جينا هنايا وبغينا نرسموا طابلو دو فارياسيون اكس موان لانفيني بلس لانفيني في الزيرو. اذا هنايا من الموان لانفيني للزيرو كي دايره اف بريم نيجاتيف، دونك لا فونكسيون غادي تكون ديكرواسونت، ومن الزيرو للبلس كي دايره هنايا غندير اف دو اكس. كنشوف لي فارياسيون تاع اف دو اكس بارابور اكس. هنايا كي دايره اف بريم بوزيتيف، دونك غتكون هنا كرواسونت، دونك المنحنى داير بحال هكا، سي دو اف داير بحال هكا. دونك في هاد الزيرو واش هي قيمه قصوى ولا دنويه؟ هنا راه غنقولوا ميطراف ان اكستريمون ميطراف، ولكن واش ماكسيموم ولا اكستريمون؟ هنا الا شونجات من الموان للبلوس، دونك هاد الحاله دونك غيكون عندي ان مينيموم، ولكن الا كانت هاد الحاله من البلوس للموان غادي تولي لا فونكسيون دايره كرواسونت ديكرواسونت، دونك غتكون ماكسيموم. في هاد الحاله عندنا مينيموم. اذا اش غنقولوا هنا؟ ادمي ان مينيموم فين؟ في الزيرو اون زيرو. هنا هذا هو الان اون زيرو كي اشنو هو المينيموم هذا؟ هنايا هي الزيرو. وشنو هو المينيموم هذا؟ دابا عندي هي زيرو، دوك شنو هو المينيموم؟ هو اف تاع زيرو. دوك غتمشي لنا وتعوض بزيرو. اف تاع زيرو هو زيرو نيس. اولا نقدر نقول طريقه اخرى. اش غنقول اشنو؟ اف دو زيرو ايكال زيرو مالها est une valeur minimale de f. هنايا غنزيد لانترفال سور اشنو؟ هاد فالور مينيمال راه سور ار كامله، معنى اخر سور دي دو اف. اذا هنا نقدر نقول على هاد الفالور مينيمال راها جلوبال، معنى اخر شنو خصني نزيد هنا؟ اف ادمي ان مينيموم. هنايا نقدر نقول جلوبال، نقدروا هي في الحقيقه راه جلوبال. علاش نقدر نزيد هنا جلوبال؟ علاش؟ لان هاد المينيموم هادو راه على لونسومبل ديفينيسيون كامله. اذا هنايا نقدر نجاوب بهذه الطريقه هذه، نقول راه ادمي يعني مينيموم هنا بها، حيت بلا ما دير هاد جلوبال ما تصدع بها راسك. المهم اللي كيهمنا هو اشنو هو الفرق بين جلوبال ولوكال. الا كانت غير على واحد لانترفال، غير على واحد البارتي من دي دي اف، كنقولوا راه لوكال. وإلا كانت على ارك على لونسومبل ديفينيسيون كامله كنقولوا عليها جلوبال. اذا هذاك ليكستريمون فوقاش كنقولوا عليه لوكال. الا كان غير على واحد لانترفال، غير على واحد البارتي من دي دو اف. وإلا كانت على دي دو اف كامله كنقولوها جلوبال. صافي فهمتوا شنو الفرق بين اللوكال والجلوبال؟ اذا ندوزو دابا غنقولوها. الجواب يقدر يكون بطريقتين، هي نقولوا اف ادمي ان مينيموم اون زيرو، ها هو هذا المينيموم هذا هو اللي ماشي زيرو اللي هي زيرو. ولا غنقولوا بان هاد لا فالور هادي راه ايت اون فالور مينيموم، غنقولوا مينيمال دو اف. ديما ملي نقول فالور مينيمال نزيد على اش من انترفال، على دي دو اف اللي هي ار كامله. علاش؟ لان على ار كامله. ندوز لواحد الكونتر اكزومبل اخر. اذا خديت في هذه الحاله اكس على بيسونس 3. اش كتلاحظوا هنايا؟ قلنا اف مالها راها ديريفابل سور هنا دي دو اف هي ار. علاش؟ لانها بولينوميال دونك بيسكو هنا اف ايتن بولينوم دو دوغري 3، دونك غتكون ديريفابل على دي دو اف كامله اللي هي ار. دونك الا خدينا سوا واحد الاكس ابارتيال دي دو اف اللي هي ار كامله، اش كتلاحظوا هنايا؟ اف بريم دو اكس هي اكس على بيسونس 3، غنديروا ليها البريم اللي هي 3 اكس كار. مزيان، غنمشي لهاد الاف بريم وغندير لها الطابلو دو تاعها. مديفيني على ار كامله. اذا هنايا هادشي ايتيكال زيرو، سي سولمون سي فوقاش 3 اكس كار ايتيكال زيرو، سي اكس ايكال زيرو. مزيان، دونك غتكون اف بريم دو اكس ايكال زيرو
فوقاش سي اكس ايكال 0. مزيان. وشنو هي لو سين تاع 3 اكس كاري؟ 3 اكس كاري راها توجور بوزيتيف. مزيان. اش كتلاحظوا هنايا؟ اون اف بريم. شنو هي اف بريم تاع 0؟ الا خديت هنا اكس هي 0، ملي يكون اكس ايكال 0 شحال كتكون اف بريم دو اكس؟ من اخر اف بريم دو 0 ايكال 0. اذا واش غنقول بان راه اف ادمي واحد ليكستريمون في الزيرو؟ لا. علاش؟ لان اف بريم ما كتشونجيش لو سين. من اخر بغيت نقول لكم هنا كونتر اكزومبل تاع هادشي، راه ماشي الا كانت اف بريم دو ا ايكال 0 دونك راه غتكون ادمي ان اكستريمون. لا، خص ضروري زائي هاد الشرط هذا، خص تكون ايكال 0 بلوس هاد الشرط هذا. بحال دابا هنايا كتشونجي لو سين، عاد غندوي على ليكستريمون. الا ما كانش هاد الشرط هذا من اخر ما عنديش الحق نرجع. الا كان غير هاد الشرط هذا راه هنا الا كانت ادمي ان اكستريمون غيكون اف بريم دو ايكال 0، ولكن الا كان عندي اف بريم دو ايكال 0 ما عنديش الحق نقول بان اف ادمي واحد ليكستريمون في ا. فهمتوا دابا؟ علاش؟ لان لا كورب هنايا في هذه الحاله لا كورب تاع اكس لا بيسونس 3 داير شي حاجه بحال هكا. هنايا عندنا واحد عندنا طونجونت هنا اوريزونتال، عندنا طونجونت اوريزونتال، ولكن في هذا البوان راه في هذا البوان بمعنى اخر في الزيرو راه اف ناضمي با ان اكستريمون. فهمتوا؟ دونك هذا غير باش تفهموا. من اخر الا كانت في بريم تاع شي ا ايكال 0 بحال دابا هنا ا هو 0، راه ماشي غنقول ديريكتومون راه اف ادمي واحد ليكستريمون في ا. هذاك ليكستريمون يقدر يكون مينيموم لا ماكسيموم. لا، خاصك ضروري تفيريفي مع الشرط هذا، خاص تكون اف بريم شونج دو سين، سينون راه ما غيكونش عندي ليكستريمون. ندوزو دابا لديك لابليكاسيون اللي كتشوفوا معايا. قالوا لنا تمايا عطاونا لا فونكسيون اف ديفيني بار اكس بلس 1 سور اكس على 1 سور 2 اكس. شنو قالوا لنا تمايا؟ قالوا لنا دريسي لو طابلو دو فارياسيون تاع لا فونكسيون اف، دريسي لو طابلو دو فارياسيون تاع لا فونكسيون اف، وقالوا لنا من بعد بوي ديدوير لي زيكستريمون دو لا فونكسيون اف. دونك اول حاجه بعدا باش ندريسيو طابلو دو فارياسيون خصني نمشي نديريفي لا فونكسيون، وقبل اول حاجه هي نحدد لونسومبل ديفينيسيون. اذا عندنا اف دو اكس شنو هي اكس بلس 1 سور اكس سور شنو 1 بلس 2 اكس. اذا هنا دي دو اف شنو هي لونسومبل تاع لي زيكس ابارتين ار تلكو شنو لي زيكس ابارتين ار تلكو شنو خص تكون 1 بلس 2 اكس اللي ديفيرون دو 0. من اخر لي زيكس من ار تلكو شنو تلكو اكس غتكون ديفيرون تاع شنو تاع موان زان دومي. دونك دي دو اف شنو هي مديفيني على ار كامله صوف ولا بريفي تاع موان ان دومي. من اخر هذه نقدر نديروها بلي زانترفال، هي من الموان لانفيني تاع الموان ان دومي خارجه انيون من الموان ان دومي خارجه جوسكا بلس لانفيني. هذه هي لونسومبل ديفينيسيون. اش كتلاحظوا على اف؟ هاد الاف هادي راه متكونه من دو فونكسيون، من هادي وهادي. هادي ديريفابل على ار كامله، احنا دابا غنخدموا غير على دي دو اف. اذا هادي راه ديريفابل على دي دو اف. علاش؟ لانها بولينوم غتكون ديريفابل على اي انترفال، دونك غتكون ديريفابل على لونيون تاع لي زانترفال. وهادي راها غاسيونيل، هادي بولينوم غتكون ديريفابل على الانترفال، وهذه غاسيونيل راها مديفيني على هاد الانترفال. دونك هذه غتكون ديريفابل على هاد الانترفال على دي دو اف، وهذه غتكون ديريفابل على دي دو اف. دونك لا سوم تاعهم غيكون ديريفابل على دي دو اف. اون اف اي ديريفابل سور دي دو اف. علاش؟ ولا بطريقه اخرى هنا الا ما بغيتش نستعملوا لا سوم تاع لا فونكسيون، هنا الا مشينا وحدنا المقام راه غادي نلقاو فونكسيون راسيونال، دونك غتكون ديريفابل على سون اونسومبل دو ديفينيسيون اللي هي دي دو اف. مزيان. شنو غندير دابا؟ دونك غندير سوا اكس ابارتيال دي دو اف، ما تنساوش راه دي دو اف هي ار سوف موان زان دومي.
دوك غنمشي دابا نكالكولي اف بريم دو اكس. علاش بغيت نكالكولي اف بريم؟ باش ندير لي فارياسيون. باش ندير لي فارياسيون خصني نيتوديي لو سين تاع اف بريم. دونك هي شنو؟ هي لا ديريفي تاع اكس اللي هي 1 بلس شنو لا ديريفي تاع هذه راه عباره على او على في، او على في. دونك شنو هي لا ديريفي تاعها؟ هي لا ديريفي تاع 1 بلس اكس، غنمشي غير بشويه، فوا شنو؟ فوا في موان اشنو او، هذيك او اللي غتخليها فوا لا ديريفي تاع في، كلشي على في او كاري. مزيان، يتيكال 1 بلس لا ديريفي تاع 1 هي 0 ولا ديريفي تاع اكس هي 1 و 1 في هادشي هو داكشي. مزيان، موان هادي غادي نخليها، ولا ديريفي تاع 1 هي 0 لا ديريفي تاع 2 اكس هي 2، ها هي فوا 2 لو تو على 1 بلس 2 اكس او كاري. دونك هي 1 بلس، يلاه تبعو معايا، عطاتينا هنا 1 بلس 2 اكس موان 2 موان 2 اكس لو تو على 1 بلس 2 اكس او كاري. دونك غتكون كتساوي 1 بلس، غتمشي لنا هادي مع هادي، غتبقى لنا 1 موان 2 هي موان 1 هي موان 1 على 1 بلس 2 اكس لو تو او كاري. الوغ اف بريم دو اكس غتكون ايكال شنو؟ عطاتنا هنا 1 موان 1 على 1 بلس 2 اكس لو تو او كاري. اش غندير هنايا؟ نحاول نرجع لو دينيميناتور كومان. دونك غندير هذا في هذا اللي هي 1 بلس 2 اكس لو تو او كاري موان هاد الموان هادي 1 فوا 1 هنا نقدر ندير 1، دونك عطينا 1 لو تو على 1 بلس 2 اكس او كاري. دونك تعطيني هادي راه ايدونتيتي روماركابل، عطاتني 1 او كاري اللي هي 1 بلس 2 فوا 1 اللي هي 2 فوا 2 اكس اللي هي 4 اكس بلس 2 اكس او كاري 2 اكس لو تو او كاري هي 4 اكس كاري موان 1 لو تو على 1 بلس 2 اكس. مزيان، تمشي لنا هادي مع هادي، وعندي هنا 4 اكس وهنا 4 اكس نقدر نفاكتوريزي بها، هي 4 اكس فاكتور تاع اكس بلس 1. هانا 4 اكس فوا اكس هي 4 اكس كاري بلس هي 4 اكس فوا 1 راه هي 4 اكس، وهاد اللي هادي مع هادي راه مشات. مزيان، اش كتلاحظوا هنايا؟ قلنا شنو؟ قلنا اف بريم دو اكس ايكال 0 سي سومون سي. فوقاش هادشي غيكون ايكال 0 سي لو نيميناتور ايكال 0. دونك 4 اكس فاكتور تاع اكس بلس 1 ايكال 0 سي سومون سي. غتعطينا واش 4 ايكال 0 لا، دونك غتعطينا اكس ايكال 0 و اكس بلس 1 ايكال 0 من اخر اكس ايكال موان 1. مزيان، دونك غنمشيو دابا نديرو طابلو دو فارياسيون دو سين تاع اف بريم. مزيان، لا فونكسيون فين ما مديفينياش، لا فونكسيون ما مديفيناش فين؟ هاهي دي دو اف في موان 1 دومي. مزيان، اذا لا اف، اذا هنا غندير من بعد غندير لي فارياسيون تاع اف. دونك هاد لي فونكسيون بجوج اف و اف بريم راه نو سون با ديفيني في موان 1 دومي. مزيان، دابا فوقاش اف بريم دو اكس ايكال 0؟ اف بريم غتكون ايكال 0 فاش؟ في 0 راه كاينه هنا، وفي موان 1 راه كاينه هنا. اذا اف بريم دو اكس ايكال 0 فوقاش؟ سي اكس ايكال 0 ولا موان 1، ها هما. مزيان، يلاه تبعوا معايا دابا هادي شنو هي هادي؟ هادي راه هي هادي، وشنو هي هادي؟ راه هي هادي. هاد ليكواسيون هادي
ولا هذا البولينوم هذه راه هي 4 اكس كاري بلس 4 اكس. معنى اخر هذه هي اف بريم دو اكس على 1 بلس 2 اكس او كارن. ما درت والو، غير عاود كتبت هذه، غير هنا حيت هذا الموازاه باش تبان لكم مزيان. هذه هي اف بريم دو اكس. اذا كي داير هنا الدينوميناتور راه في او كاري، دونك هذا ما غاديش ياثر لنا في لو سين تاع اف بريم. دونك هذا ديرو بحال ما كاينش، هو راه كاين ولكن لو سين تاعو راه بوزيتيف ما غاديش ياثر. دابا شنو هي هذه بولينوم دو دوغري 2. اذا هنايا بولينوم دوغري 2 باش ندير لو سين تاعها، باش ندير لو سين تاع اف بريم غنمشي نشوف لو سين تاع معنى اخر. هنايا انا لو سين تاع اف بريم راه كيتعلق غير بلو سين تاع هذا النوميناتور اللي هي بولينوم دوغري 2. باش ندير هنا لو سين داكشي علاش مشيت درت لقيت لي راسين تاع هذا البولينوم هذا. لي راسين هي موان 1 و 0. اشنو كنديرو اونتخ لي راسين؟ اونتخ لي راسين ها الراسين نساو ليا ديرو بحال ما كايناش هاد موان 1 دومي. اونتخ لي راسين شنو كنديرو كنمشيو للأ. شنو هي أ؟ من اخر هذه بولينوم دو دوغري 2 غتكون سيكري سو لا فورم ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. هذه هي لا فورم جينيرال تاع بولينوم دو دوغري 2 ولا بينوم ولا او ديترينوم. كنمشيو نشوفو لو سين تاع هو الكات. لا في هذه الحاله هي كات. الكات كي داير لو سين تاعها بلس كنديرو هنا موان لو سين دو ا. من اخر غندير هنا الموان هنا الموان، وهنا خارج الحلين هنا ايور تاع لي راسين كنديرو لو سين دو ا. من اخر غندير هنا بلس وهنا بلس. دونك احنا درنا لو سين تاع اف بريم. من لو سين تاع اف بريم غادي نستنتجو لي فارياسيون تاع اف. شنو كتقول لنا واحد البروبوزيسيون فايت درناها؟ كتقول لنا الا كانت اف بريم بوزيتيف لا فونكسيون غتكون كرواسونت، و الا كانت نيجاتيف غتكون ديكرواسونت. كانت نيجاتيف غتكون ديكرواسونت، كانت بوزيتيف غتكون كرواسونت. شنو بقى لنا دابا؟ بقى لنا نعمرو هنايا. كانت لا فونكسيون مديفينيا كنديرو ليماج، ما كانتش مديفينيا كنديرو ليميت. دونك شنو غنديرو هنايا؟ نمشيو نشوفو فين ما مديفينياش اش غنديرو لي ليميت. دونك نبداو بالليميت في مولا فين نعمر هنا. دونك غنشوف ملي اكس طوند ولا طون فير مولا فين غنشوف اف دي اكس فين كتقرب. من اخر غنمشي هذا ناسيون تاع الليميت غندير ملي اكس طون فير مولا فيني تاع اف دو اكس. هي لا ليميت كون اكس طون فير مولا فيني. اشنا هي اف دو اكس؟ هي اكس بلس اشنو؟ بلس 1 بلس اكس على 1 بلس 2 اكس. على سي بون لا ليميت تيكالا شحال؟ تيكالا موال لانفيني. علاش؟ كار لا ليميت في موال لانفيني تاع اكس تاع هادي بوحدها هي موال لانفيني. اي ليميت كون اكس طون فير موال لانفيني تاع 1 بلس اكس على 1 بلس 2 اكس هي الليميت في موال لانفيني. هادي راها غاسيونيل، كنهزو لو مونوم دو بلو دوغري هنا و المونوم دو بلو ديغري هنا. دونك غتعطيني اكس على 2 اكس غتختزل باكس غتبقى لك الليميت هي 1 دومي، و موال لانفيني بلس 1 دومي هي موال لانفيني. دونك غندير هنا موال لانفيني، غنمشي لبلس لانفيني. ليميت بلس لانفيني تاع اف دو اكس بنفس الطريقه. الليميت تاع هادي غتعطيني بلس لانفيني ها هي، والليميت تاع هادي غتعطينا هي غنهز غير نحسب غير الليميت تاع اكس على 2 اكس غتختزل باكس بنفس الطريقه. هنا غتبقى لك غتبقى لك شنو؟ غتبقى لك هنا الليميت تاع هادي هي 1 على 2 والليميت تاع هادي هي بلس لانفيني. بلس لانفيني بلس 1 على 2 هي بلس لانفيني. دونك هنا بلس لانفيني. شنو بقى لنا بالنسبه للموان 1 و 0 راه لا فونكسيون مديفينيه فيهم. دونك عندنا ليماج تاع صفر هي شحال؟ اذا غنمشي فيما لقيت اكس غنعوضها بصفر. دونك غتعطينا هنا 0 وهنا 0 غتعطينا هي 1. دونك ليماج تاع 0 هي 1 مزيان. وليماج تاع موان 1 شنو هي ليماج تاع موان 1؟ دونك غتعطينا هي موان 1 بلس هنا 1 بلس موان 1 غتعطينا 0 0 على اش غتعطينا موان 1 هادي غتعطينا 0 غتبقى لنا موان 1. دونك ليماج تاع موان 1 هي موان 1 نيت. دابا شنو غنديرو هنايا لا فونكسيون ما مديفينيش موان 2 دونك هنا غنمشيو نكالكولو ليماج هاودي لا ليميت ا دروات وهنا لا ليميت ا غوش. مزيان ناخدو ورقه اخرى جديده. سمحوا
غنحسب لا ليميت في موان ان دومي. اشنو ندير ادروات، نبدا بادروات افيك اكس سوبيريور ستريكتومون موان ان دومي تاع شنو تاع اف دو اكس. تاع اكس بلس اشنو 1 بلس اكس على مزيان. نمشي نكالكولي لا ليميت تاع هادي بوحدها ولا ليميت تاع هادي بوحدها. إذن هنا غادي نمشي نرومبلاسي غتعطينا هي موان ان دومي. مزيان إيه لا ليميت أول حاجة هي غادي نمشي نعوض. يلا عوض غتعطينا ان بلس ان دومي غتعطينا ان دومي على زيرو. ملي غتعوض هنايا غتعطيك هنا تختزل دو مع دو غتبقى لك موان زان بلس ان اللي هي زيرو. مزيان دونك دابا هادشي راه ماشي كيساوي زيرو، هادشي طوند ولا طون فير زيرو، طون فير زيرو ياك. دابا السؤال واش هادشي طون فير زيرو هو بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ غندير هنا اش غندير هنا ايتيكالا بلس لانفيني. علاش؟ كار لا ليميت كون اكس طون فير موان لانفيني او دي موان ان دومي ا دروات تاع شنو تاع 1 بلس دو زيك هي راه ايكالا زيرو، ولكن واش زيرو بلس ولا زيرو موان؟ شنو كتلاحظوا هنايا؟ عندنا اكس سوبيريور ا موان ان دومي. دونك هادشي امبليكا شنو؟ امبليك هاد جوج غنرجع على جي دونك دو زيكس سوبيريور ستريكتومون موان ان. دونك امبليكا شنو؟ رجع هادي لهنا غتولي بلس هي 1 بلس دو زيكس سوبيريور ستريكتومون زيرو. دونك هادشي راه طون فير زيرو هو بوزيتيف، من اخر زيرو بلس، من اخر هنا زيرو بلس، من اخر عطينا هنا بلس لانفيني. داكشي علاش درت هنا بلس لانفيني. دونك الليميت تاع هادي بلس لانفيني والليميت تاعنا هنا موان ان دومي. دونك الليميت كامله ايكالا شحال؟ ايكالا شحال؟ بلس لانفيني. دونك غنرجع لهنا وغندير هنا بلس انفيني. مزيان بنفس الطريقه غادي تلقى هنا بان الليميت ايكالا موان لانفيني. علاش؟ لان غتلقى هنايا هنا اغوش غيكون هادشي انفيريور ستريكتومون ياك، من اخر هادشي غيكون طون فير زيرو ولكن موان، من اخر تعطيك ان دومي على زيرو موان اللي هي موان لانفيني. داكشي علاش درت هنا موان لانفيني. مزيان بنفس الطريقه غادي نلقاو بان لا ليميت كون اكس طون فير موان ان دومي اغوش تاع اف دو اكس غادي نلقاوها هي موان لانفيني. داكشي علاش هنا درت موان لانفيني. مزيان يلا قالوا لنا في لا كيسيون في لابليكاسيون بوي ديدوير لي اكستريمون دو لا فونكسيون اف. قالوا لنا هنا بوي ديدوير لي اكستريمون دو لا فونكسيون اف. يلا تبعوا معايا هنا. نرجعو لهنا غنمشيو نشوفو اف بريم دو اكس فين ايكالا زيرو. دونك قلنا شنو؟ قلنا اف بريم تاع شنو؟ اف بريم تاع موان زان ايكالا زيرو. هاي ايكالا زيرو. واش كتلاحظوا على اف بريم؟ راه شونج دو سين ابري اي افون في موان زان. اي اف بريم شونج دو سين دو بار et d'autres فين في موان زان. مزيان دونك هادشي كيحقق لنا لي كونديسيون تاع لا بروبوزيسيون الثانيه البوان الثانيه. دونك الوغ اش غنقول؟ الوغ هنا نقدر نقولها بجوج طرق. غنقول بان اف اشنو؟ اف ادمي ان اكستريمون. دابا واش ماكسيموم ولا مينيموم؟ ردوا بال هنا شونجات لو سين من البلوس للموان. من هنا غيبان لك من هنا كانت طالعه شويه وتنزل. دونك في موان زان راه ادمي واحد لشنو؟ هنا طلعت وهي تنزل. دونك هذا راه ماكسيموم. الا كانت من البلوس للموان
غتكون ماكسيموم، والا كانت بحال دابا هذه من الموان بلس غادي تكون مينيموم. دونك في هذه الحاله ماكسيموم. ادمي ان ماكسيموم الماكسيموم هلا لوكال ولا جلوبال؟ هنا راه شوف هاد الماكسيموم راه غير في هاد الانترفال هذا، معنى اخر لوكال. علاش؟ لان غير ماشي على ار كامله، ماشي على دي دو اف كامله، غير على شنو؟ غير على هاد الانترفال موان لانفيني موان زعما من اخر لوكال. فين ادمي هاد الماكسيموم هذا؟ في موان زان كنشوفوا الاكس فين اون موان زان كي اشنو هو هاد سميتو؟ هي اف تاع موان زان، و اف تاع موان زان هي موان زان ني، اولا غنقولوا بطريقه اخرى غنقولوا الوغ شنو اف تاع موان زان كي قال موان زان مالو ايتيون فالور ماكسيمال دو اف فين ملي كنقول هنا اون كنقصد بها اكس، ماشي اف دو اكس. اون اكس يقال موان زان سور شنو؟ سور نقدر نقول لانترفال من الموان لانفيني حتى الموان زان دومي. مزيان. دابا واش هادو هما لي زيكستريمون اللي كاينين؟ غنشوفو ندوي عاوتاني اف بريم، غنمشيو كاع نشوفو فين اف بريم ايكالا زيرو. اش كتلاحظوا عاوتاني هنا؟ اف بريم راه ايكالا زيرو في موان زان وفي زيرو عاوتاني. دونك اون اف بريم تاع زيرو شحال كتساوي؟ كتساوي زيرو. اي اف بريم شونج دو سين de part et d'autre de 0. دوك اش غنقولوا هنا؟ الوغ نقدر نقول عاوتاني بجوج طرق، ماشي هنا ما ديرش بجوج طرق، دير انت اللي عجبتك. غنقولوا هنايا بان اف ادمي اشنو؟ ادمي ان هنا راه اكستريمون، ولكن واش مينيمال ولا ماكسيمال غنمشيو نشوفو. بمعنى اخر ان اكستريمون هنايا واش ادمي واش ماكسيموم ولا مينيموم. هنا اش كتلاحظوا؟ هذا اف بريم شونجات لو سين من الموان للبلوس، من الموان للبلوس صافي، من الموان للبلوس. دوك اش غنقولوا؟ ها من هنا غيبان لك دي كرواسونت. دونك هاد الان هادي راها واش ماكسيموم ولا مينيموم؟ مينيموم. واش لوكال ولا جلوبال؟ هذا راه غير على الانترفال موان زان دومي على بلس انفيني. دونك لوكال، ولا يقدر كاع ما دير داك لوكال صافي غتقول اف ادمي ان مينيموم. فين هادشي اون في الاكس ايكالا زيرو، اون زيرو كي اشنو هي هاد اشنو هو هاد المينيموم هادو؟ هو ليماج تاع زيرو بار لا فونكسيون. بمعنى اخر اف تاع زيرو هي اف تاع زيرو اللي كتساوي شحال؟ اللي كتساوي 1. بطريقه اخرى نقولوا بان اف بريم دو زيرو لا اف دو زيرو كي ايكال 1 مالو ايتيون فالور اي مينيمال دو اف فين اون اكس. فين اكس شحال كتساوي اكس؟ اكس ايكالا زيرو سور شنو؟ اش من انترفال موان زان دومي بلس لانفيني. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نخدموا دونك حنايا لي زيكستريمون اللي كاينين هما كاينين جوج. كاينه موان زان هذا راه ماكسيموم، وكاينه ان هذا مينيموم. هذا مينيموم على هذا الانترفال داكشي علاش قلنا لوكال، وهذا ماكسيموم على هذا الانترفال. هذا فين؟ هذا مينيموم في الزيرو، وهذا ماكسيموم في موان زان. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي. في لا فيديو الجايه ان شاء الله غادي نخدم معكم داك ليكزارسيس. الله يعاونكم وتهلاو في رياسكم.